راقب على ارقام وزارة داناتها. ارقام بي؟ اي تعال شوف، هذا 491. هاي ارقام. لا تصور الولد، لا تصور منه. ايه وعلى ذول يعجبوني. الله عليكم يا ولد. هاي العجول النافقه وين ذابينها؟ بالبصرة، تلت البصرة بلوه بتلت. اليوم ايش قد بالشهر؟ اليوم 5/1/2016. هاي العجول النافقه لا رايحة لبغداد، مبتلين بيها، البصرة مبتلي بيها. ذابينها طريق الشعيبه، بصره شعيبه. هاي هذه ارقامها مرقمه، هاي بداناتي الارقام اللي بيها. هذه هنا كلهن. هاي بعد شلون ما تمرض البصرة، عايزه مرض فوق دخان النفط وفوق هذا ارقامهم. هذا رقم عجلت 165 رقمها. هذه صورناها احنا ومديرية بلدية البصرة، سنقوم بطمرها او دفنها حسب التعليمات. شوف تعليمات وزارة الصحة، نتصل بدائرة صحة البصرة، شوف إجراءاتهم الصحة والبيئة. الصحة والبيئة ما أعرف شلون عبرت من السيطرات هذه.